ولذا لا يحافظ على الصلاة إلا المؤمن، ولا يتخلف عنها إلا المنافق، ولا يتركها إلا كافر. ثلاثة أحوال الناس: مؤمن موفق محافظ عليها في كل أوقاتها، الذين هم على صلاتهم دائمون، ما هو يصلي على مزاجه. بعض الناس يصلي صلاة على الكيف وعلى المزاج، إنه صاحي جاي يصلي، وإن كان نائم ما قام، وإن كان عنده مباراة يشوفها، المباراة عنده أهم من الصلاة، وإن عنده مثلا ضيوف ولا عشاء ولا شيء، المهم الصلاة دي في ذيل برنامجه وفي يعني آخر اهتماماته. هذا ما صلى، هذا متلاعب. المصلي الحقيقي الذي صلاته في قمة اهتماماته، بحيث إذا جاء وقت الصلاة يترك كل شيء. كل شيء. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، تقول عائشة رضي الله عنها، تقول كان يحدثنا ونحدثه، فإذا سمع حي على الصلاة قام كأن لا يعرف منا أحدا. وكان السلف الواحد يوزن فيسمع الأذان ما يغلق الوزن، يوضع الميزان، يقول ما يصلح، خلاص انتهى الصلاة، جاء وقت الله عز وجل. فالذي يحافظ على الصلاة هذا المؤمن، أسأل الله يجعلني وإياكم منهم. صنف ثاني ما يحافظون على الصلاة، وإنما يعني لا يتركون الصلاة بالكلية ولا يحافظون عليها محافظة دائمة، وإنما على المزاج. صلاة الفجر يصليها الساعة 6 الساعة 7، أي نعم، إذا قد بيروح الدوام ما يقوم للصلاة، يقوم للدوام، وبدأ منه قائم بيصلي. لكن طالع في يوم الإجازة، يوم الجمعة ويوم الخميس، أي نعم، ما يقوم إلا مع الظهر. ليه؟ لأن ما في دوام. إيش اللي يقومه في الصباح الساعة 7 و8؟ يقومه الدوام. لكن الله جعل صلاة الفجر امتحان لأهل الإيمان. ولهذا إذا أردت أن تعرف هل أنت مؤمن أو منافق، لا تسأل أحد، اسأل نفسك عن صلاة الفجر. إن كنت من أهلها وبانتظام فاعلم أنك مؤمن، وليس بينك وبين الجنة إلا أن تموت. أي نعم. إن كانت الأخرى صلاة الفجر ذي ضايعة، فليعلم البعيد أنه منافق، وليس بينه وبين العذاب إلا أن يموت. والدليل حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم المتفق عليه في الصحيحين في البخاري ومسلم، يقول صلى الله عليه وسلم: أثقل الصلوات على المنافقين صلاتي العشاء والفجر. أثقل شيء. ليه؟ لأن الله جعلها في وقت النوم، وقت الراحة، وقت الدفء، وقت يعني السكون في البيت. ليه؟ امتحان. ولا لون ود الناس ان صلاة الفجر انها الساعة 7 علشان قومة واحدة، صلاة ودوام. لكن لا، قومتين، قومة للصلاة وقومة للدوام. انظروا إلى الناس كيف يقومون للدوام وكيف يقومون لصلاة الفجر. شوفوا صلاة الفجر كيف الناس قليل يتقاطرون، واحد. لكن في الصباح كيف الدنيا كلها متحركة، الإشارات مزدحمة، الطلاب خارجين، البنات، الأولاد، العمال، الموظفين، الدنيا كلها متحركة. جاء وقت إيش؟ وقت الدنيا. لكن وقت الدين، وقت الله، وقت صلاة الفجر، من يقوم لها؟ أهل الإيمان. أسأل الله يجعلني وإياكم منهم. الله يجعلني وإياكم منهم.